بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم باش نحكيو على لا فيفر افتوز شي لي زوفال اللي هو اللي دايره كارثه على كل حال سوريتا. اول حاجه نحكيو على ليتيولوجي. شنو لوريجين تاع لا مالادي هادي؟ ليتيولوجي لوريجين سي ان جور افتو فيروس لا فامي دو بيكورونا فيريتا. Et il y a trois principales sous-types, sur le sérotype du A ou C. Donc, on a la pathogénie. Le virus qui est au chute. Le virus entre vers l'animal. Quand le virus vers l'animal, sera la réplication virale au niveau du tissu lymphoïde. Ça va le système immunitaire de l'animal. بعد ما تصير ريبليكاسيون تصير لا فيريمي اوتوماتيكمون باسكو تدخل فير لا سيركيلاسيون جينيرال. بعد ما تصير لا فيريمي اوتوماتيكمون تعطينا ليبرتيرمي ولا لا فيفر. اوكي بعد لا ريبليكاسيون او نيفو ليمفاتيك تصير ثاني دوزيام لوكاليزاسيون ديال لا ريبليكاسيون فيرال دون لو تيسو épithélial. اوكي بعد ما تصير لا ريبليكاسيون au niveau du tissu épithélial تعطينا لا ديسبريسيون دو فيروس ولا الانتشار تاع الفيروس لا ديسبريسيون فيرال. بعد هذا الشيء بعد ما تصير لا ريبليكاسيون au niveau épithélial تعطينا لي فيزيكول اللي هما الشلافط. بعد لي فيزيكول تعطينا ليروسيون يبدا كما قلت ليا يحك سي ليروسيون. اوكي بعد ليروسيون تعطينا لوكسيداسيون. اوكي لوكسيداسيون اللي هو هذاك اللوكيد يكون سو ابيثيليال يخرج لوكسيداسيون ابري تصنع لا فيبروز ولا اللي هو الفينومين دو لا سيكاتريزاسيون ولا دو لا ريباراسيون ابيثيليال وتصنع لا غيريسوس. دونك نحكيو على لي سيمبتوم تاع لا مالادي. لي سيمبتوم على كل حال الكبار اللي شفناهم في التيران. اول حاجه اللي هما البواتري. اوكي و دوزيام سيمبتوم ثاني اللي هي لا مور سوبيت surtout chez les animaux et les jeunes animaux, et les stomatites et les vésicules اللي كنا نحكيو عليهم في لا باثوجيني et les avortements عند les brebis gestantes. دونك نحكيو كيف يدخل لي بور دونطري تاع لي فيروس. اول حاجه بار فوا ريسبيراتوار. اوكي يدخل vers le poumon et par voie orale. اوكي et par l'inspiration, par l'inspiration artificielle qui peut contaminer le virus. Et par les outils vétérinaires, comme les seringues, comme les bords, et par les blessures, et les blessures qui trouvent le virus maintenant. Et par les vaccins ou les médicaments contaminés le virus. Les لازم تكونوا نخدموا بلا بيوسيكوريتي باش نيفيتيو لا كونتاميناسيون. حاجه اخرى اللي هي الانيمال بورتور كيكون بورتور في لا مالادي هذه كيفاه يكون كيفاه لا ديوري كيفاه تكون العمل تاعو. اول حاجه سي يكون بيرسيست بوندون 28 جور دون لوزوفارانكس. هذه اول حاجه يبقى 28 جور. 50% من لي زانيمو اللي يبراو يبقاو بورتور سان يعني يبقاو حاملين للمرض. هذه deuxième facteur. Et la durée de persistance تبقى 9 mois chez les enfants. OK. ثاني حاجه ديال لا ترانزيسيون دو فيروس اما تكون ديريكت اللي تكون اونتر لي زانيمو قد تكون ميكانيك ثاني ميكانيك بار لي ماتريال اللي كنا نحكيو عليهم بار لي برودوي تاع لي زانيمو. باغ اكزومبل الفيوند كيما ثاني لو لي يبقى 4 جور قد تصير اكسكريسيون افون لي سيل كلينيك. وثاني حاجه اخر حاجه اللي هو لو فون قادر يمشي 300 كيلومتر. هذا هو كان معكم دكتور بهلولي وان شاء الله استفدتوا منه. اذا استفدتوا بارطاجي.